السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا وصفة جديدة اللي هما les crêpes، الوصفة الأصلية طبعا. معانا المقادير: نديرو 2 كيسان فرينة في un récipient، نزيدو لهم قرصة تاع ملح وملعقة كبيرة تاع أكل سكر، وهادو النواشف اللي بدينا بيهم نخلطوهم جيدا. من بعد نضيفوا 3 حبات بيض، الحبة الأولى، الحبة الثانية، ثم الحبة الثالثة. نجيبو un fouet ونخلطو، malgré غادي يتكونوا لنا كويرات، كي راح نضيفوا الحليب راح يروحوا. نديرو ملعقة صغيرة تاع قهوة la vanille، نجيبو نصف لتر حليب دافي ونقعدو نضيفو فيه غير بشوية لحد ما تنحل لنا كامل الكويرات ويتجانس لنا المزيج جيدا. خلطي جيدا ونضيفوه بالتدريج هذاك الحليب. وما تنسوناش الاشتراك وتفعيل الجرس و like على الفيديو باش يوصلكم كل جديد. ونزيدو 2 ملاعق أكل زيت مائدة ونخلطوا المزيج. راح نخلو هذا المزيج يرتاح لمدة 5 دقائق، نغطوه ونخلوه يرتاح لمدة 5 دقائق. من بعد نروحو نجيبو ال bras mixeur ونخلطو به باش نتأكدوا باللي ما فيه حتى كويرات. من بعد نحمو المقلاة تاعنا، انا حطيت فيها مغرف ونصف. اذا كانت المقلاة تاعك صغيرة حطي فيها مغرف، لان المقلاة تاعي شوية كبيرة. طيبيهم وحمريهم على حساب الرغبة تاعك. من بعد نجيبو ال chocolat à tartiner، نجيبو ال banane اللي هو الموز، ودرت كلمسه لوز مطحون. نطلو الشوكولا تاعنا ونزيدو نحطو فوقها الموز ورشه تاع لوز مطحون ونغلقو les crêpes تاعنا. وماذا بينا نوجدوهم بمناسبة الدخول المدرسي، نوجدوهم لولادنا صباح parce que فيهم طاقة، وراح توجدوهم في 10 دقائق راح يكونوا واجدين معاكم وتقدموهم لولادكم في فطور الصباح. ان شاء الله تكون الوصفة عجبتكم، وان شاء الله تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس وتحطونا like، اذا ممكن comment. وكلمسة أخيرة زدت من الفوق أنا الكراميل، وهذا اختياري، وزدت رشة من اللوز المطحون. تنجموا ديروا اللمسة تاعكم، تنجمي تحطي الشوكولا من الفوق، ديروها في poche وديروه من الفوق، تنجمي تزيدي فوقها الفواكه، وشهية طيبة.